آية صلى الله عليه وسلم. ما جت يا بليزا كان يجود يا بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يلقون دبي مقاربي رحمان إبراهيم تهتين إغلما جدوا أما دوا قام مقدمة جرا وأنت كودوني قال لي مقدمة جرا مال كرو ديمتا مال برجو ديمتا إنما بادي كل فن عشرة العدو والموضوع ثم الثمرة وفضله ونسبته والوادع والاسم الاستمداد وحكم شارعه مسائل والبعد بالبعد اكتفى ومن در الجميع هذا شرفا. أنا جاني مرة مبادئ كل فن تقول قلتو وأنا غانغنا بيخبر باقي سارة. إنما مبادئ كل فن مبادئ كل فن لا عشرة قرآن يجي. إنما مبادئ كل فن عشرة الحد حدي واسني معلومة واسني بيهو الحد والموضوع وجهه احتمال تراها سما بيهو ثم الثمرة فائدة واسنبر نجوبر نمال فائدة نرارجنا بيهو وفضله ملس دركان سين فني بلاد قبض مالي برنوت بلاد مالي چالتي چالمه سيدا ونسبة فني كون وان فكين يا فني بلاد وجه غراغر ما قبض ما ولد دفتي فالالو والوادي انيو اول سين مدرو خايفا بيهو والوادي والاسم مكان فني سني مالي والاستمداد يسرب كتاب يسرب ودمت بيهو حكم الشارع حكم الشارع شهادة واجب مو سنة فابيهو أكستناب قرتين وادين كل فني دا عشرة الحد والموضوع ثم الثمرة وفضله ونسبة والوادع والاسم والاستمداد حكم الشارع فيه حكم الشارع فيه مال. أنا بقول أما فنحن نشرح في فن النحو فني نحو خيسين وديمنا فني نحو خيسين قسيم وديمنا فني نحو خيسرا فني نحو جابته نحو خنا خيس مال برنا نحو وجاني أبونا نحو كرابونا نحو بيخان وجاني نحو تمال نحو يعني بيكون مال بيخ خناف نحو برجوم فايدة سيتو مالي يجو خنا بيهو أبناء يجو نبي تقولوا فايدة وان تتابعه تجيفن نادن تساتي بس مال بود تمرده مرن نادن كاريك أترى تبلي بالشيء خناف نحو يجو جنو أصلي سيسرد مكان سيدا نحو جامتي أكلوا خاتي نحو يجو مالي إسرا نحو جامتي سينتون إسرا نحو جامتي فايدة نبوسي برندي مالي يلا ليجو هايا توفيقا مال جمين مسائل يجون قضايا جهة الراسهم تيجو مسائل يجون جو قضايا يجو أحكام جهة الراسهم مسائل جهة براتم تسمبيه والبعض غري ورا لغة بالبعض اكتفى قرن اللي كوين حكومته كوين رابع جرا ومن ترى الجميع مو هذا شرف يوم ده بيتر فايدة سيا باجمع خناف أما جا نحوي خيسين دمنين نحوي كان علماء ندور راسون علمي آلات سنجانين إذا ده علمي آلات جامتي سي قبل لي سنتا أنا كسر فيجي وانا كنا كون علمي آلات جامتي قبل أغاجي علمي آلات وين نسون وسائل وغاية نتتجاوز ديم نسون حديث القرآن سنتين بيهودا دبي سي خنا برون سيدا حجم تكبر باقي سادا مالي برباقي سادا يتورت علماء ندور راسوني مهم برباقي سما سيرا ندور راسوني اتحاسومو برباقي سان اتحاسودمو مو قواعد خنا grammar وكانوا سير اللغة خنا بيهودا اتحاسون كسنة لا لما جي شغل بانين فان مستحب ما جي دير كمان بدي أما اللغة خنا بيهون كلام ربي تبي أما اللي حديث النبي وانا سيمبل يك تسير تيم فهم منهم يسي بيهون واجبا خم فرديا كمي فرد الكفاية على أهل كل ناحيتني ورنا أنه تقول تنمي حسابي خوي جراته فرد الكفاية نما غير راني بوا أما فرد العين جاما جنالك أري الحديث والتفسير نما قاري كاي کرتے تفسیران کرايو كن ورته حديثان برد جورتي تنافو كفرد العين جاما أما جا نحوي كن يسرنا نحوي جامتي يندس نسا يكين نحوي يوم أكلوا هاتي يخا ميغا غبا 14 معنا قد أفرفاق أباچو دندا أكلوا هاتي سن أكلوا هاتي غوونه معنا قد أفرفاق أباچو دندا معنا قصدي أباچو دندا معنا جه مثلي أباچو دندا معنا جهة أباچو دندا معنا مقدارك أباچو دندا معنا قسمي أباچو دندا معنا بعدي اللي تلوه دندا كسوم اللي معنا نوعي اللي أباچو دندا معنا قربي وين دينيا أباچو دندا معنا جانبات اللي تهير فجرة عند معنا عند اللي تهير فجرة معنا دون اللي تهير فجرة معنا بيان اللي تهير فجرة كلوهاتي معنا خد أفر كبا أسخيس أمو معنا اللي خنا خيس كلوهاتي هني تنقول خا خيس تبيفتجو كلوها خيس تقول بتقابل غري معنا اللي خنا تفسره دنا هو يدبنه دبا ست خان نتقرأ ديم نقول خلوها خنا بتي خلوها خنا خيس حمت ست مناسبة يوجان وأنا تقرأ ديم نقول خنا مناسبة حمت مناسبة يوجان خمانا قصدي خنا مناسبة يوجان
ما لأن من قصد الشيعة عليم هنا وأنت قصدت وأنت كبيها معنى لغة لي خنا كيسا خاصتي خنا مناسبة خنا هاي خنا وجه مناسبة معنى ما لديما معنى قصدي خنا مناسبة جن هايا أما دوبا قرتي نحوي كن إسرا نحوي جامتين نن تاريخ أبدي غافك قطو قرتي أبو الأسود الدولين كن أبو الأسود الدولي يعني علي بن أبي طالب برك دور انت لساتي تو ما أحسن السماء يتين هل كان سمي ولا ما أحسن السماء ينن نجومها جين بوغا كاتا يسي تيغا بتر دابتي ديبسا خنه بني غافين نما ديبسا نما غافر دابتي وان تاتف ما أحسن السماء بوجه وسلامة استفهام ونقول ما أحسن السماء سمي رمال بريدة فقط نجومها أرجيسي بريدة جيرني غافي سر دابتي سي وني سين فيدغرو ديبسا بربانه دين كسيفتو فيت وسمي نو بريد يچو فيت برد ديبسا بربانه وني نفده دين كسيفتو انما رت تعجبا يتين دين كسيفتو فدي سي جناني هاي أكن جامع دوي دين كسيفتو فدي ما أحسن السماء أجيدي وافتحي فاك سماء أجي ملء سماء جيني جيدي ديبسيف أما قادر عربني سليك كده ولست بنحوي يلوك لسانه ولكن سليكي أقول فعربوجا أكن وقت فاربا كتب سريتين حاسون ملء إنجاج أبسن سيارة فاربا وقوم فتوحان الإسلامية الدماتي ورّي عربان تهين كن نمني أبو أفان كنم بين يدو عربا خنم مخمي أفان ثاني كن دراجي يلتو يغلان سيرا أنا جولين أفان بليس يغلت جاني سيرا خاتي برّي فتمالي دورا كنمتي حاسو تراني يجو ساني قرتي دبا أبو علي جبر دفه جولين تنيا أفان بليس يغلت جرتي مالتو مالا جنان أكسي علي جبن أبي طالب يكون أنغا تكو برّي سيفي كلامني وانا كناتي أكسامني سانغنا كودما يه بنتوتا سيلابر باجسون أنغا تكو سيرا برّي سيفي unhunawa haza jeni kana bi wan kana fakkato atis kasadi kana hamili wan kana bira kana fakkato iddabali jeni tirai na hin ko mal jamte yenema na hawi kira jamte jecho amaga kuna makka baka aka senate baka si rai galam tirai unhunawa ka amaga ka istilahatu ma tunawi jamo yo inne na mi ka istilahatin ilmun biqawaid yu'rafu biha ahwalul kalimatil arabiyya min i'rabin وبناء وما يتبعهما من شروط النواسخ وحذف الأعيدي يعني علم بقواعد سير بيقول يعرف بها أحوال أواخر الكلمات العربية من الإعراب والبناء وما يتبعهما من شروط النواسخ وحذف الأعيدي ما لقما سير كلمات عربية آخر سي أكمل التخيم قبدي كلام عربية كيست وملا ما جرى تكا معربي جرى تكا ما جرى مبني جيجر إعرابا في بناء كلمة عربا هوني أكادا يدبت مقرر دابت جودان كادا تياس مقرر دابت جودان تكا معربو متاتي تكا متاتي تكا مبني جبتاتي تنابو أحوالي كلمة عربا هنا كم آخر سي كم تهو قبا وقونا مني حاسوي خنا آخر دابت جوداني في حال تركيبي أنا وين أما سبوا سويتو كلمة نقول دكتور راسويتي ملء خبتي كلمات كتكر راسويت محمد خبتي راسويت ضربا خبتي راسويت ضرب محمد نقول في الراسويت جاء زيد جاء عمرو قاهول في الراسويت ملء جاء خبتي زيدني خبتي الرهاجان قبل تسين في حال تركيبي يا جانين حاولوا ولد دفته إرجاء دبرت قنات إرجاء جدود دبرت تمو إرجاء كون إرجاء سريتي متي ما يرد دابتي ما آخرها لالته دي يو كلامنا كون آخر سا سريتي سري ده يو سرين تينو سري متي إرجاء سا كون سري متي يجودان تحت كل حركة معنى جن حركة هوندا يلا ما تجرم معنى تجرا ما أحسن زيد نبي ما أحسن زيد نبي ما أحسن زيدين غير ما لما حركة جر ما أحسن زيد غافة ما تمون تعجبا ما أحسن زيد غافة نه ما نقول ما تجر استفهام ما أحسن زيد غافة جمو ما نافي على أيجو زيد وان كان تولجني وأرب الليست جت سرين غوني دا كان أبو كان ما رد أبني ما حركة كان رد أبى جوداني هي خني كلام كان وقول ترى مالته يجرا ما تيم ما أحسن زيدن ما أحسن زيدين ما أحسن زيدني غافة يعني أكن ويت ونندنو لا تأكل السمكة تشرب اللبن وتشرب اللبن وتشرب اللبن غافة نندنو هي خني سا هي حركة وجي ما تجر حركة وجي ني يجرا ما جرا تبيف توجين آخر أنا رد أبني كلامنا هو إرجع غدو دبرسة جرامو إرجع غدو دبرسة هي خجاري كابو هي خجارين كاب أنا أبو ما رد أبتين نامي ما رد أبتين نما علم بقواعد لل اسم ما قواعد يقول نسيرة سنبيه كويتو علم بقواعد يعرف بها قواعد سجافة كراتمال بيت اسم بيت يعرف بها كاسم بكم أحوال أواخر الكلمات العربية في حال تركيبها من الإعراب والبناء
إعراب ونهم مربته أكم توابا عامل رفي وتسنة مرفوع توقف عامل نسبي وتسنة منصوب توقف عامل جري وتسنة مجرور توقف عامل جزم وتسنة مجرور توقف يوم نجي تيس في محل كذا في محل الرفع في محل النسب في محل الجر وفي محل الجزم ينه أكسب به ابن تناب نحو يجو ما جنين ما علم بقواعد قاعدة يجو ما قواعد يجو سير يجو يعرف بها أحوال الكلمات العربية كسر في فتي كلمتك أولا كان فعل الكلمات الثاني ولا كان عين الكلمات الثاني آخر كان لام الكلمة يتدقق قال خنا قافتي خنا فعل كلمة علي ولا بتم إن الكلمة كانت تدقق دور سر في أول كلمات نلالن ولا خنا ما خنا نلالن آخر كلمات ما قرزان إلى المفردات هذا تيجي بدن إنسان ورنا هي مو كلمة نقول بفترجع قاعد دبرسته من دبرسين همنون إرجع دبرسته من دبرسينه إن كام زيد دعافان جه كلام تهجر مكا تهجرو كام زيد يو درجرو من إن كام زيد في كام زيد دومالي وأنا كنا هرهاسون يو إرجع بدو دبرسته كلام تهجر ينا erga gudun dabarsino kalama gudun tan ergan dabarsine janeti wani khusri miti jani rahaso ni yejo kanafu qawaida kana beeko kanatu mal jama yennema nawi jama ayto haya qala al musannif yejo musannifin je majete وحذف العيد ganat dimna hamo qawaida sallama khadan qawaida sallama khadan والملما هر تركيب غايت اعراب جنا بناء اجرا شروط نواسخ اجرا بس مره نواسخ فاجر غنا ردفت دي مجين كان كان في اخوات فا ان في اخوات سيدا با زنا في اخوات سيدا كنا با امله عينكم بقى اكم غتما انا هندنو سير لفها سير ثاني تكتب با عين بقى كنت تغتمو بقى تغتمو ابو جرا سيرت لفجر خنا خنا بيخو خنا تمال جامع ين ناوي جامع يتي كسك كسل لفخاده بريسي يعني ان هناوا هذا جيني بريسي بيجو آية أيه قالت هو مؤلف إني وهو أني عبد الله بن محمد بن داود بقى سا حجامه أصلا حاجة يجون قالت ده بني قالت سنا حاجة كي ما تيجي ده بقى بيلا ابن أجر رومي الفقير الصوفي يجون خبيه كما تيجي إني فقير الصوفي من سبق قلبه من الكدري واستوى دول مدر مالجن الذهب والمدر جني صوفيا زمان خنا بيجا صوفيا تم بنا ما صوفيا درسن طيب هذا ما لي وان برا نويا تقوم قبل سام بنا آه أكنا جيبو خين كابو مقدمة بدي دبرتيو أوفي فيلك أوفي المقدمة لا المقدمة كون يوفي مقدمة يتكراتا يوفي تيو مقدمة يتكراتا مقدمة لازم تودندا مقدمة متعدية تودندا يا مقدمة يعني اسم فايل قونه درسيتو يجودا درسيتو اسم فايله درسيتو ما درسيتين لأنها تقدم من تعلمها على من لم يتعلمها يجو أما قافة درسيتو يعني نما توفى برتي يقولون أجرهم برتي أجرهم برتين درا ما تيجي رجوم درا ما يجي راي يوم مقدمة يعني مو خطابه تبرا درا وصل دمته متمما فعل فيها فانكرانه مال تورام سيخنا كرام مقدمة درفمتو مقدمة درسيتو مقدمة درفمتو هايا مقدمة قام مقدمة كون مقدمة كتاباتي في مقدمات itu jadi kalama nah kalama isa kitab isa muqaddimatul kitab fi muqaddimatul fanni jira muqaddimah fanni takka gudu bannu muqaddimah fanni takka qadru qaranu kan nama waji kulli fannin ashara jenne muqaddimatul kitab jeni jira ma kitabne odo ubuwan rahaso de musan durarati baba durang harati wan gana rahaso de musan durar barresi muqaddimatul ma jeni wan kasi muqaddimatul kitab jeni muqaddimah fanni mo ligala qadru dubannu kan muqaddimatul fanni ya أنا مقدمة المجنين مقدمة كتاب كين ياما أبانا جرم الدم الكلام غافيك كتاب بابني الكلام كن مقدمة مجنين مقدمة كتاب أنا مقدمة أي مالي فني بوني سير حاجة تقول كلام رد أبدو بي بابا كنا دوزة برسي الكلام جيه قال إيه جو أما تعريف أنا هوي داتي أيه لكن أجرم يجوا ما يجوا جوا mana الفقير الصوفي يجوا فقير الصوفي يجوا نامي تبسكين تجارته وانت كدنيا tentang kami ibadah male يجوا لاسنين بيكم ada يجوا وين تيم بيكم كلا كبات خنا راح سوينا جيجا من نوفاج يقول لي فين 10 جنيه هاي موضوعه أما تعريف كلمات ناوي لا بسم الله تعريف كلمات ناوي لا تطلع قولي دبتمتي في اللغة العربية لغة عربية خشني دبتمتي معنى الدنيا معنى ما يقف جنة معنى
kudha afur qabdee kudha afur fayyadamu sun gaa qaxaroo laalachuu dandeessa loqaa keessa baantee barbaaddee bakkatti hanga kudha afurii dhufuu dandeessi jechuudha akka loqaatti yoo laalle jechuudha. Minhaa gaamma sanirraa baadii hanga sirraa kudha afran sanirraa jeeti hanga tokko irraa hin deemanne minhaa sanirraa maanaa maaliif dandeessi maanaa jihaa ta'uu dandeessi fakkeenyaaf taquun ni jetta zahabtuniin deeme naa wa fulaaniin gaafa maalti mala sitti siyaaqa dhaabbata bari guddaa wani gufasartu maali dhaabbata siyaaqa lawaa heeqaa fi saabiqa laalteeti kalaama gidduu kan akka fasaruu danda'u wani kun akka fasarama zahabtu eega duru kute naa fulaaniin eega dhufe deemicha kun karam garisa kallattii wayii garisa bire kanaafuu naa maana maali teessitti ma maana jihaa ta'e jechuudha. Zahabtu maal zahabtu kun maal jennaan amma zahabtu asumarraa eegalla hawa naa eegallo eegallo qabna qabbalee sudaan nuwar sudaan na asumarraa eegalla zahabtu kun maal amma هايبون هاي سنقول دوا ذهبت فيل وفاعل وهد الفيل ذهب فعل ماضي مبني على السكون لاتصال بضمير رفع متحرك والتاء ضمير المتكلم في مال الرفع فاعل مبني على الضم لسبب رفعه ودعيا هذا وجون وجيت غامون اسمر داونا نفنا وانا من سمو من دقيقه ها ويشي تقول ذهبت فيه الوفعل وأدى فيه الذهب فيه الماضي مبني بفتحة مقدرة على الأخير من أمزل تقال بسكون التمييز بين الفاعل والمفعول فيما فيه لبس أو فيما بس كما في أكرمنا وأكرمنا وضربنا وضربنا وترد للباب على وتيرة واحد فيما ليس فيه لبس ويشي تقول ذهبت فيه الوفعل وأدى فيه الذهب فيه الماضي مبني بفتحة مقدرة على الأخير من أمزل تقال محله بالسكون العاري دفعا لكراهة توالي 4 متحركات فيما هو كالكلمة الواحدة وجيمي كمان في فايلة بكفير يوسف مليون تقوس في دمبلي فدو خرجت هاجو فدو ذهبت هاجو فدو رأيت هاجو فدو قرأت هاجو أنغر نادي با أنا كان حافظ نادي دمكان وان في فايلة عرف تنجو قال لي وزني أنغر ولا ثلاثة أبز يوم تفيري خراج التأمر تخص بالساليا ورنا ويدا يو أسين سيدي به قال قرن التأمر في ذهبت فيه الوفاء وأدل فيه الذهب فيه الماضي من السكون لتسالي بدمير رفين تعرف يوم تنغني يتجي بنقول تخص بالأسالي جواب أقول بختي يجو أما جواب كونجرو يدو فكيدو زيوس في الناس مال قد يجت وجي سدين كنا حفظوا قبل وجي سدين كن بقى فعلي فاعل دفتي مجرى يجو تناب ذهبت فعل وفاعل وعدل فعل ذهب فعل ماضي مبني على السكون لاتصاله ما جنن بدمير رفين متحركني مالي أكن جننا هو ركوب فاتو باجنا كنا جا ورب سلافرة فعل ماضي مفتوح آخره أبدا غني تقول ديمو تانيا فعل ماضي مفتوح آخره ما جنن أبدا جيتشو لفظ لو تقديرا جيتشو لا أنا ترى ما فيلينغ ما دي نقطة كلمة مكتوب الآخر يوغا أكا في فايلة خلاص مبني بفتحات مقدرة على الأخير من أمد رأيت حال المحل بسكون التمييز بين الفاعل والمفعول أكم خيست يقولوا فيما فيه لبس جنان فيلينغ متعدي ما تقول فيلي لازم أجر قا فيلي متعدي مفعول الدبره ما للدبام سكون خنا هذا واني سامبودا فاعل مو مفعول الدباس فكين ياب ضربنا قافا جيمي مال ضربنا نعم مال ضربنا نعم مال نعم فاعل مفعول مالين بيت سكون خنا لا سكون ضرب سكون غباتا خنا هذا نبود مال تقول فاعل أجي ضربنا فلان يو نعم مفعول ده مال الدوام لا خريب سكون تنعبو بسكون التمييز بين الفاعل والمفعول فيما فيه لبس جنان وان فيلي متعدي تيخيست فيلي ندوي متعدي داره فيلي درانو غرين خفايل قبا وجرا اكسي مال جنان فيلي لازم جنان فيلي لازم درانو تبرو وطرد دليل باب ولا وتي جلابو داب جيجو بو فيلي متعدي ودو بكم غوتني يدي غافي تخاسن غافي تخابناني وطرد دليل باب ولا وتي رتي وايد فيما ليس فيه لبس بو خاف ايغو كن كنته ورسلا فيلي متعدي تين سنيس مال غوريان والمجال يا سكندي أول مجال يا غندون تمام كورن والجلا في الرأي سنية وجي تكوينا تكاو ما جنا يسخن فيل وفاعل وادل فيل ضرب فيل ماضي مبني على من بفتحات مقدرة بالسكون العارضي ما جنا له بالسكون العارضي دافع عن ديبي سورة لكراهة توالي 4 متحركات لما هو الكلمة الواحدة كلمة ما كان يعرف فينا تحركوا قبل ولدي أنت 4 مالتي سكالة قبل ضربات يقينوا ذهبات ويجون الفاتو والفانا مال غوني سكون مال سكون تفني ذهب غوني ذهبت ضربت خرجت غوني سكون يكون سكون مالي جامين السكون العارض دفعا لكراهات توالي 4 متحركات في موقع الكلمة الواحدة في فاعل كمالتي كلمات كاتي ولا زمو بيتي انا ابو وني كون الفاتا سكون يكون سكون مالي جنوغس
السكون العارض الدفع اللي كراهي توالي أربعي متحركات جناني أما قاعد رئيسيات ومالي بيها جنة اليد إيرام أنا رأيت كش ما أكون رئيسيات ومالي جنة بكتي إيرام وكرا حاس جيران هايا وتاوهن ملل ضربت يوجيس ضربته يوجيس ضربت يوجيس ما جنان داو فيل وفايل خرجت يوجيس خرجت يوجيس خرجت يوجيس ما لونه فيل فايل غافت توجي ما جنان وتاو ضمير المتكلم غافت ذهبت جيو وتاو ضمير المخاطب لو ذهبت جيو ضمير المخاطبة هنقسم الدواب مالي غير مالي غوا غير ما غوا يندرو فيل وفايل غافت توجي ضمير المتكلم غافت جيو ضمير المخاطب غافت جيو مخاطبة هنقسم الدواب مالي فيل وفايل إيرام غير رامبو ويجو آية محمد جت محمد نحو علي جت أما قاعد ذهبت ما جني إلى المسجد نحو ما جي ذهبت نين تيمه نحو فلان نحو كنا ما مسؤول الزربيتل مكانية نحو مدام تيمه نحو مدام جوا نحو مدام محمد فلان سمالي مدافع إليه والمدافع إليه مجرور بالمدافع النان عامل مدافع إليه لا مال مدافع مكانه أجر على الراجي راجي رتيج راجي رتي مدافع إليه ما نجر مجرور بالمدافع مدافع على الراجي تسيبه جمهور البصريين أو بمعنى فعله إجابة الدجاج أو بالإضافة إليه إجابة سؤالي يابو إيانا باللغة الحساب أو بحرف المقدر النابع نقول مدافع وإليه إجابة الواضح ونودر وين قامنا هاي طبعا كان أنا والمدافع إليه مجرور بالمدافع على الراجي تسيبه جمهور البصريين أو بمعنى فعله إجابة الدجاج أو بالإضافة وإليه إجابة سؤالي يابو إيانا في النقطة الثانية أو بحرف المقدر النابع المدافع وإليه إجابة نباسي على وزن صاحب كانت يوم قبل إذا ونبغى غورة سيادة مرة برنامج كم جزار كذي سيادة نام شروع تطلع قولي تبتم تكلمان ناوي خوني إذا ولا ما كيسن تبتم تيجي تبا لا الجام خانو تيان أم خان لا ناوي يتم ماليون ونجا نك إسلام ورنا ناوي تمالي ما على العلم بيه خورتي تبتم تي مال بالقواعد يوم بالقواعد جا بالقواعد يجون سيرة وين سيرة ده الذي يروح سيرة ثاني خبيك ما تبي كمان أحكامني إنه كون قال وإنه كون مالتا مرفوع توفى منصوب توفى مجرور توفى مجزوم توفى جو مرتيلة سي ختم بينه خنا تمال جام قواعد سنبيه كو سنتو جامع جو آخر كريم في حال تركيب أجابة جنة مال مفرد رناسو جنة بركوت كلمات أنت أخبار لفتة تيسر رناسو جنة من جزية كم يكرو جزية ولد دفته ذهب أفي تو ولد دفته ذهب تولته غافل زي جاء في محمد ولد دفته جاء محمد غافل ولد دفته مال قلنا لا في حال تركيب يا حلما راسو تيجو جاء يه محمد نينجامو محمد نينجا رأيت محمد محمد نينجا أنا راح أتيجي من الإيراب يجون إيراب غير موفي والبناء يجون اسم مبني جبت كام عربي وما لما جرى كلام عربي كتير وما يتبع ذلك يجوا وحنا في وان خنا وجه والكبد وان خنا جرى ديمو يجوا من شروط النواسخ شروط النواسخ هذا وحسب العيد وانا كنا أنا وجه والكبد وكنا راح أتيجي دوك سيرة تخنا بيه هو أنا توما الجامع ناوي بيقابل يوجد مال بيقابل أنت كنا هاي بيقابل مال بيقابل معربي سكت إيراب غيره بيقابل مبني جينو حرن مبني جيتو بيقابل شروط النواسخ هذا بيقابل masuk hasil tasbih aida apa biaya juda aja aya amma ga mawdu ne mawdu ni kulli fanni mali wa mawdu kulli fannin amma kasi nyen gama mawdu ya chab gitu mawdu kana dina wa mawdu kulli fannin ma yubahasu fi zalikal fanni la mawdu ni kulli fanni da wa fanni san khayt rahasu musun tumal jam mawdu ni fanni nahi malima mawdu ni sira wa mawdu kulli fannin ma yubahasu fi zalikal fanni وما هو موضوع كل فننا ما يبحثوا زمان الكلمات العربية طبعا كلمات العربية أسكيز ونين تترحسوا دي من مال كلمة عربية تبى في حال تركيبها من إعراب وبناء تنافو وموضوع كل فن ما يبحث في ذلك الفن جامعنا وموضوعنا هي ما تاجو الكلمات العربية كلمة عربية كنا آخر الرحسوا تيجي جمودين نسيرة ونسيم باسي راغوت أما سمرا غبرن نيو فايدان كني مال غبرن فايدة من هذا خنا أرانو مالي ما nawi jani matan wargal jadi nawi tan nujin kani faida nuku barandar kan mali atarus dalil khatai dogor rati famu taka maso wasiyaratun tokum siyaratun lisanil khatai itu araba dogor rati su taka maso wa fahmul qur'anil karim wal hadis an-nabawi sharif fahaman sayyani barga qoni no bega fasar batun jurin karenis barna kali fasar tira fasar tunjiro tafsir tunjiro ni garu fahaman sayyan tanab jani
Fahaman? Sahih jechuudha. Taqliida fara nama waqtii ilaalama. Wanni guddaan isin nama gootu istiqlaaliyyummaa isa kanatti iftaatee jechuudha. Iftaatee ifi wanni kun akkana ta'uu qaba. Kanaafuu akkana fassaramuu qaba jettee iftaatee akka waa fassaruu dandeessu. Akka iftaatee fi mataa keetiin sosochuu dandeessu maal si gooti? Si gooti. Taqliida gootee sheekaa tokko kana jee sheekaa tokko kana fassaree osoo hin ta'in bakka silaa isheen dogoggorellee maal godhate? Siree dandeessaa jechuudha. Faayidummaan seeraa malee istiqlaaliyyummaa iftaatee akka waan gootu faayidaa guddaa waan akkasii qabdi jechuudha. Amma gaa nisbaa seeraa fanneen gaa arabaa fanneen gosa hedduu jira. Fanni isin kun fannii maalii keessa lakkaa'amti? Uluma kam keessa lakkaa'amti? Uluma araba nasawumti. Uluma hedduu jira. Uluma arabaa keessa lakkaa'amti jechuudha. Amma gaa awwalii waadeedha. Ilmi nahawii kana namni dura ka'e mashhuurri. Ikhtilaafaa keessa gariin Ali ibn Abi Talib jaa gariin gaatti Abul Suud jaa mashhuurri moo irra beekamaan Abul Suud duwalii kanaatu gartee maanta isa kaayee jechuudha gartee bi amri Amiril Mu'minin. Amiril Mu'minin tota inni sababaa dheefu haasuun isa hin jechuudha. Yeroo dhufee wanna jennaan haga tokko barreessee fi hunaawaa haazaa jeeni jechuudha. Amma hukumii shari'aa maali? Akka shari'aatti. Akka shari'aatti yoo ilaalle baratuun. Fanni hundi nukas bakka wanna qabdii mi? Fakkeenyaaf akka quraana tafsiira quraana fa'aa baratuun maali? Waajib. Hadiisa fa'aa baratuun maali? Waajib. Wanni kun waan immoo shari'aan isin malee gaggeeffamu. Namni ibaadaa isin malee godhuu hin beekne alaa kulli fardi namoonni hundattuu maal ta'e baratuun. Dirqama yennaa mire fanniilee kana kana waan akka sarfii baratuun. Waan akkanaa baratuun. Waan akkanaa kana baratuun fa hukumii siidhaa maali? Warri ulamaa'ii maal irraa haasawanii jiran? Shari'aa keessatti jechuudha akka shari'aatti. Fardi kifaayaati jaanje. Maali fardi kifaayaati? Fardi kifaayaa jechuun waan namni garii ganda keessaa yoo dalagu ta'e namni hundi waliin bakka takkatti maal hin taane? Hundi looyinee fakkeenyaaf shayinii tokko biyya keessaa yoo kanaa beeku jiraate. Gabaree gandachi qotattuu fi naggaadee dalagattuun yoo beeknes kaa. Hundi looyitire. Hundi looyitu. Maaliif tokko isaan deebisan jennaan? Tokkicha immoo ganda keessaa beekuun dirqamaa yoo tokkicha ganda keessaa hin beekne qaadii yoo dhufanii waa gaafatan. Qaadiin kun yoo qixa sirriitiin jecha kan hin beekne wanti dhufaan qaadiin jajjabdu beeka. Mujtahida ta'uu qaba, lugaa lafarraa bituu qaba, maarree jaaniiti waa itti kaasuwan. Akkaataa jecha kanatti hiikamu qixa sirriitti yoo hin beekne dhufee maal ta'uu danda'u? Qaadii ta'uu hin danda'u. Kanaaf waa hedduu lakkaa'anii jechuudha. Kanaaf ganda keessaa namni waa qaraase tafsiiraan qaraase yookiin wayiin qaraase yoo kuni binnisbati lahu nisbaa isaatiin maal ta'e jennu caan. Fardalee ni ta'e jira nisbaa isaatiin kaa. Yoo dhufanii waa gaafatan akka malee fassaruu danda'a. Namichi yoo dhufee waatti himate muddaalee jirame waatti himate kan akkaataatti himate kan qixa sirriitti yoo haafamuu dandeenya akka maletti hiikee murtiin taane kan nu danda'u. Murtiin kan nu danda'a. Kanaaf qixa sirriitti namichi naawii beekuudhaaf naawii beekuu qaba. Binnisbati lahu maal taate fardalee ni taate. Binnisbati immoo mujtamaa guutuu ilaalee maal jette? Warubbamaa tanaaf jaaree warubbamaa takkee taa'ayyan jechuun fardalee ni ta'a. Dirqama ni godhama. Alaa waahid hin beeyni nisbaa nama tokkootiin gaafa garii dirqama sheekaa irratti beekuun dirqama ni jennaani nama tokko nama tasaddura ta'e jechuudha. Nama dura bahee yookiin namaan qaraasii gattaa'u namni sun qixa sirriitii waan san beeku akka quraana rabbiin jajallifne akka hadiisiin jajallifne waan silaa beekuun barbaachisan beekuun dirqama ni jennaa. Fardalee ni binnisbati lahu nisbaa isaatiin jechuudha. Faddaafnora. Warubbamaa gaa. Amaat boodaan dhufeemi. Aramaa akka daliideedha. Daliidne maaliif? Maaliif hin dalagne? Maaf boodaan dhufte too?